السلام عليكم. أنا نرجس، أخصائية علم نفس وأعصاب. في بدء الأمر أنا حبيت أنه البودكاست هذا يكون المواضيع تاعو حول لا نيوروبسيكولوجي، لي تروبل نيورو ديفلوبمونتو. حبيت نشرح حاجات تمس هذه المواضيع الولاد بلادي، الولاد المغرب العربي، كسوسوا الأخصائيين، الناس المختصة في هذا المجال ومحتاجة فورماسيون وما لاقياش كيفاش، رغم أنه في زماننا كاين كل شيء سور انترنت. مي وحبيت تاني نوصل صوتي للعائلات عندها أخ، عندها ولد، وما عرفوش يشخصوه ولا تشخص وما عارفينش كيفاش يتعاملوا معاه، ولا يميت اون بلاس ان سويفي ولا دي بريز ان شارج. باسكو ميم جلسات العلاج سي فري هما يصيروا بوكو بلوس في المستشفيات والعيادات، لكن 50% من الخدمة تبقى كل يوم، يعني في الدار، في المدرسة، هذا فيما يخص الأولاد. المراهقين تاني العلاج يكون في جلسة العلاج في العيادة ولا في المستشفى، ويكون تاني خارج هذا الإطار، c'est-à-dire pendant les activités ou les loisirs. مثلا كي يروح يدير يلعب كرة قدم، يلعب يكون مع صحابه، كي يكون في جماعة، في العائلة، مع الإخوة، أبخي تاني الناس، الأشخاص الراشدين و les adultes والأشخاص اللي عندهم un certain âge، المسنين اللي عندهم انتكاسات عصبية تاني، جهة ولا une partie من le suivi تقدر تتندر au quotidien في الدار par exemple. Certes كاين des ateliers نديروهم genre des ateliers de mémoire pour les personnes âgées atteintes d'Alzheimer précisément en particulier, ou bien non عربية pardon اسمحوا لي. فوالا نقدروا نخدموهم في الدار تاني. افراد العائله يقدروا يخدموا الانسان هذا، يديروا معاه دي زيكزارسيس، تمارين باش يخليو لو سيرفو تاعو يخدم، ما يحبسش وما يتراجعش، فوالا باش نحسنوا. لكن ما قدرناش نحسنوا الحاله او موان اون اساي دو لا ستابيليزي، نحاولوا نوصلوها الحاله من الاستقرار. بون جو فيرم لا بارونتيز، نغلق القوس. نحب اليوم شفت بلي جاوني اسئله. انا درت جافي بروبوزي ان لايف سور فيسبوك، ما قدرتش نديرو على يوتيوب، وفي الطلب كانوا حايبين فيسبوك، قلت بوركوا با جو ميتي ادابتي ودرت لو لايف على فيسبوك. جاو اسئله في وقت لايف جاوبت، لكن من بعد الاسئله جات من بعد، وجات في اطار خاص، دي ميساج بريفي. انا قلت بلي ما نجاوبش على الاسئله اون دور دو سو لايف لا، ما نقدرش، وقتي ما يسمحش. عندي ديجا العياده، عندي نخدم في دوطخ زوندروا بوبليك و بريفي، عندي حياتي كانسانه، voilà, كأم، voilà. Donc mon temps, ma vie elle est très très chargée. Donc حبيت نسرق من وقتي دقائق باش نتشارك معاكم واش نعمل، واش ندير، وهدفي انه نفيدكم بوكو بلوس. بون من بين الاسئله اللي جايت، اسئله بزاف على الثقه في النفس، على l'affirmation de soi. l'affirmation de soi وكيفاش الانسان يحط حدود للغير باش يحافظ على حياته، يحافظ على سون انتغريتي، على شخصيته، على نفسيته، على توازنه النفسي. ما حسبتش باللي
ناس بزاف تعاني من الموضوع هذا. bon pourquoi pas, je me suis dit pourquoi pas, je vais essayer de répondre هكذا وندير إجابة بصفة عامة وإن شاء الله نفيد le plus grand nombre. l'affirmation de soi, كيفاش الواحد يفرض ذاته. وأول خطوة هو إنه الإنسان يقبل ذاته كما راه بمزاياه بعيوبه، يقبل روحه باش الغير يتقبله. اللي يقول سافيرمي هو انك تهز طون كوراج ا دو مان وتكون عندك الشجاعه الكافيه انك تقول واش حايب تقوله. تو سامبلومون كاينه حاجه ما عجبتكش قولها. كاين انسان تصرف معاك بطريقه ما عجبتكش قولها له. علاش تستنى باش ما تضرش الانسان هذاك؟ ضر روحك، تخليها في قلبك. علاش ما نقولكش فالاغريسي ولا قولها له بغش بغضب. كاين دي ميثود. اول حاجه يفو تحكي مع فرد من عائلتك، مع انامي على المشكل هذا. روح شوف اخصائي لكن فريمون ولا مشكل يعيقك في حياتك اليوميه ولا العمليه. لكن حسبت كاين في واحد الميساج اون بارتيكولير الانسان كتب لي قال لي انا نفرض حدودي، نجرب نفرض ذاتي، مي جي لامبرسيون انه واحد ما يسمعني، ما مقيمينيش. نقول ها هما حدودي ولا واحد يحترم حدودي. كاين اللي يتعداو حدودي. كاين خلل هنا، كاين حاجه اللي سافا با في حكايه تاع تفرض حدودك. مي واحد ما سي ديجا با مال انك تفرض حدودك، مي يفو تعدي المرحله واحده اخرى وين تسمع صوتك وتفرض الاحترام، احترامك واحترام حدودك وخصوصيتك وكل شيء. من اول حاجه هو عندك كيفاش تحط حدود. ديجا انت تعرف روحك، تعرف واش يخرج عليك واش ما يخرجش عليك، تعرف على واش قادر وعلى واش ما راكش قادر. تو سامبلومون اول حاجه في هاد se faire respecter, fixer ses limites. il faut fixer ses limites. n'hésite pas انك دير une liste. اكتب قائمه تاع الحدود اللي لازم على الغير يحترمها. باغ اكزومبل انت ما تحبش انسان يجي متوخر، اكتب هذا باش تعرف روحك pour mieux cerner ton profil. انا ما نحبش انسان يجي متوخر، اكتب انا ما نحبش انسان يغلط فيا، اكتب انسان يقلل من شأني، انسان يرفع صوته كي يحكي معي، اكتبها. كوا دوطخ فوالا بزاف كاين بزاف. لا ليست باش تكون قائمه طويله. اكتب الحدود اللي لازم على الغير يحترموها. après enfin quelque part لازمت لك دير ان مود دومبلوا. انت كيفاش راهو لو مود دومبلوا تاعك، كيفاش تتعامل وكيفاش لازم يتعاملوا معاك. نقطه مهمه جدا في العلاقات، très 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 important. عندك كي تعرف الانسان ديل الديبار تحط حدودك، تحط له حدود. non tu imposes, tu fixes tes limites. des limites للعلاقه لهداك الانسان. je veux dire parfois كي نترجم bon j'espère اني مفهومه سي تو. انه الانسان هداك يعرف حدوده في العلاقه هذه معك، واش يقدر يدير واش اللي ما يقدرش يدير، واش اللي مسموح به فوالا واش اللي مسموح به واش اللي ما مسموحش به. هكاك il va le respecter. n'ose pas le faire, enfin à lui faire part de ton mode de fonctionnement, de ton mode d'emploi هذولا de tes limites. قل له بون انا في العلاقات ها واش نقبل ها واش نقبل واش نقبل. هذيك الحاجه انا ما نقبلهاش. بوكو بلوس نحكيو على واش اللي ما تقبلش. الحاجه هذيك انا ما نقبلهاش. انا يكون العبد الانسان يدير لي الحاجه هذيك انا ما تعجبنيش، ما يعجبنيش الحال. هكاك باش يسخا افيرتي الانسان هذاك اللي اول ما عرفك كلشي، يسخا افيرتي باش المره الجايه